السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية فيديو جديد، أهلا بكم في قناة بيتك أجمل مع مروة. الفيديو بتاع النهاردة يا بنات هنعمل مع بعض كده فطائر سهلة وسريعة، ومكوناتها موجودة عندنا في كل بيت. كمان الفطائر ديت احنا هنسويها على النار من فوق عشان مش هنولع الفرن خالص. بس كملي معايا الفيديو للنهاية وإن شاء الله كده هينال إعجابكم. المكونات اللي معايا كيلو إلا ربع من الدقيق، عليهم معلقة كبيرة من السكر، وكمان عليهم رشة من الملح. خلطت السكر والملح مع الدقيق كويس، وبعدين جبت مية وبدأت كده ان انا اعجن الفطير بتاعي. بصوا المكونات بتاعته سهلة وبسيطة خالص. الفطائر ديت اللي هي يعني هي حاجة من الفطير المشلتت، يعني ما هي متختلفش كتير عن الفطير المشلتت، بس كل ما في الموضوع ان احنا هنعملها بطريقة سهلة عشان متاخدش معانا اي وقت. وكمان للناس اللي ما بتحبش تقعد تفرد وترج وتعمل تاخد وقت ومجهود يعني، فهي الطريقة ديت سهلة والله وبتكون حلوة يعني، ونتيجتها يعني كده اي حد هيدخل المطبخ لو بنص كيلو دي بس هتعرفي تعمليها. طبعا بنزل بالمية كده حبة بحبة لحد ما اوصل لقوام العجينة اللي انا عايزاها. بص الملمس بتاع العجينة طبعا انا عجنتها كويس، يعني اللي هو فضلت اعجن فيها لحد ما العجينة بتاعتي ما لمت، والملمس بتاع العجينة بتاعتي بيكون ناعم كده وحلو في ايدي، والعجينة تكون طرية عشان طبعا احنا هنعملها كور صغيرة وبعدين هنسيبها ترتاح شوية. فلما نيجي نفرد العجينة بتاعتنا تبقى سهلة معانا في الفرد. الملمس بتاعها لما يكون ناعم تبقى انت خلاص خدمتيها في العجن، وفي نفس الوقت تكون طرية في ايدك، يعني طرية بس ما فيهاش التلزيق، يعني ما بتلزقش في ايدك. بصي يا بنات جبت كده صينية دهنتها زيت، وببدأ ان انا اخد كده من الصينية كده، يعني باخد كده في ايدي حبة من الزيت، حاجة بسيطة خالص كده، واخد قطعة من العجين واكورها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا انا اسفة على صوتي، معرفش صوتي ماله اللي حصل له مرة واحدة كده، حاسة زي ما يكون زوري كده مجروح، فعشان كده صوتي متغير. بس فهنا كده هعمل كمية العجينة اللي معايا كلها. طبعا العجينة اعملي الكمية دي، يعني اعملي الكمية اللي تريحك، تعملي نص كيلو، تعملي كيلو، تعملي 2 كيلو براحتك يعني. هي النتيجة يعني بصوا سهلة وحلوة في نفس الوقت، يعني الفطائر ديت سهلة وفي الطعم هتلاقيها ما تفرقش كتير عن الفطير المشلتت اللي احنا بنعمله وبندخله الفرن. بوريكم كده طبعا بعد العجينة بتاعتي ما كورتها وسبتها ارتاحت حوالي كده 10 دقايق كده او ربع ساعة عشان تكون سهلة معايا في الفرد. بجيب كده شوية من الزيت، وطبعا سمنة عشان الفطير بيحب السمنة. الزيت بس عشان افرد عليه ويكون سهل معايا ان انا افرد، يعني سهل عليا الموضوع. طبعا الرخامة بتاعتي انا غسلاها قبل ما اشتغل عليها عشان خاطر بس محدش يقول لي بتعملي على الرخامة على طول والكلام ده كله. انا عندي مفرش السيليكون بس بصراحة كسلت ان انا اطلعه من الدرج بتاع المطبخ، فانا بعمل على الرخامة وحلو، وبغسلها قبل ما اعمل عليها وبغسلها بعد ما بخلص يعني. بصي يا بنات باخد كده كرة من العجين وبفردها كويس لحد ما تبقى سمك العجينة رقيق كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بعد كده باخد كده في ايدي كده حبة من السمنة، طبعا السمنة ديت انا مسيحاها، باخد كده بس مش كتير عشان الفطير بتاعك ما يبقاش تقيل معاكي. وبعد كده بعد ما بفرد واخد كده مسحة من السمنة كده على الفطير، ببدأ ان انا اطبقها كده من الناحيتين، وبعدين بطبقها كده من فوق ومن تحت، بيديك الشكل المربع اللي انتوا شايفينه ده. بس كده مفيش اسهل ولا ابسط من كده. هعمل الكمية كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وبعدين هبدأ ان انا اسوي كده في الطاسة على طول. بوريكم كده طبعا انا عملت الكمية كلها بس عملتها مع نفسي يعني عشان الفيديو ما يطولش كده على الفاضي. وهاخد كده اول جزء انا عملته، واروح كده على النار. جبت الطاسة بتاعتي اديتها مسحة بسيطة خالص من السمنة، يعني حاجة كده اللي هي يعني حاجة بسيطة خالص كده من السمنة، وسبت الطاسة بتاعتي سخنت، وبعدين نزلت كده بالفطائر بتاعتي، بخليها كده تشمع من تحت، وبعدين ببدأ ان انا بقلبها مرتين كده من الناحية دي ومرتين من الناحية دي عشان الفطار بتاعتي تستوي وتكون مستوية من جوه،
ما تاخدش لون من بره وتبقى كمان من جوه عجين. لا، بهدي عليها النار، بخليها تستوي على نار هاديه، وفي نفس الوقت كده طبعا ايدي فيها عشان ما تاخدش لون، من ناحيه تبقى محروقه ومن ناحيه تبقى لا، يعني نخلي عنا بس عليها لحد ما تستوي معانا كويس. طبعا هي طبقه واحده بس فهتستوي بكل سهوله يعني. والسمنه اللي هتحطيها في الطاسه ما تكتريش سمنه في الطاسه، عشان الفطائر بتاعتك احنا كده كده حاطين الكميه المناسبه في الفرد، فمش محتاجين خالص ان احنا نزود سمنه. طبعا انا هعمل الكميه كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هخلي جزء كده احط عليه سكر من على الوش، والجزء التاني هخليه كده للي حابب ان هو ياكل بجبنه والكلام ده كله يعني. ياكل بجبنه، ياكل بعسل، كل واحد بقى على حسب ما يحب. بصوا هنا كده يا بنات الكميه كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ما شاء الله عملوا لي حوالي 12 واحده، الكيلو الا ربع. 12 فطيره بس صغنطتين يعني، مش كبار قوي، يعني على قد كف الايد كده. بصوا ما شاء الله الفطاير كانت حلوه وكانت مستويه من القلب بتاعها كويس والله العظيم. وكانت تحس ان لما هي طبقات كده فيها توريجه من جوه ما شاء الله يعني. جربوها بالطريقه ديت وان شاء الله كده هتنول اعجابكم. اي حد هيعملها. بصي طب اقول لك جربيها حتى في ربع كيلو بس من الدقيق، يعني جربي ربع كيلو واحد بس من الدقيق وتأكد ان النتيجه حلوه هترضيكي. فبعد كده بضعف الكمية زي ما انت ما عايزة. بصوا هنا كده انا اخدت كام واحدة كده في طبق على لوحديهم كده، وهحط عليهم سكر، سكر بودر يعني، ارش عليهم كده سكر. هيبقى فطار بالسكر كده بيكون برضو طعمها حلو معايا. كمان والفطار سخنة كده بحط السكر عشان خاطر كمان الفطار بتاعتي تاخد كده من طعم السكر، يعني تشرب شوية من طعم السكر ويكون الفطار طعمها حلو معايا. فما شاء الله الكمية زي ما انتم ما شايفين كده. والله العظيم التصوير كمان ظالم الفطار اللي انا عاملاها. يمكن التليفون شوية عندي مش في التصوير او الاضاءة بتاعته مش قد كده يعني، بس ما شاء الله الفطائر حلوة والنتيجة بتاعتها مرضية. بس اتمنى منكم لو شفتوا الفيديو لحد هنا والفيديو بتاعي عجبك حطيلي كده لايك وكومنت حلو منك، شجعوني عشان انزل معاكم كل يوم كده فيديو وصفة مختلفة او روتين. وفي نفس الوقت اشتركوا في قناتي لو القناة بتاعتي يعني عجبتك وكده. بس كده اتمنى منكم يعني كده وشيروا الفيديو مع صحباتكم كده وحبايبكم عشان الكل يستفيد منه. وطبعا انا يعني بصوا انا مش انا واحده زيكم يعني بعمل الحاجات اللي هي البسيطه. بحب اعمل الحاجات البسيطه كمان اللي ما تكونش مكلفه عشان اي حد يقدر يعملها. يعني الحاجات دي اي حد يقدر يعملها بنص كيلو دي بس هتقدري تعملي فطائر كده وتعملها كده لاولادك وتفرحيهم بيها. اي اكله اي وصفه انا بعملها في القناه بتاعتي بتكون حاجه